Bonjour, pour les francophones, je vous laisse tout ce que je vais dire en vidéo dans la barre d'infos et je vais tout vous expliquer, ne vous inquiétez pas. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. كيفكم؟ جيت باش نقول لكم كيفاش كاني ندير باش كنعقم الدار ديالي من ا حتى لزاد بمكون واحد ومتعدد الاستعمالات. وفي هذه المرحله اللي احنا فيها ديال كورونا فيروس تو غادي نوريكم لي بتيت استيوس اللي كندير كيساعدوني بزاف وكنتهنى من التنظيف ديال كلشي. غادي نوريكم معايا هذا واحد المنتوج اللي كنسيق به. هذا المنتوج اللي كنغسل به الماعين. هذا هو اللي غادي يهنيكم من الميكروبات وكلشي اللي هو غني عن التعريف وهو ديتول. كنشريه من لا فارماسي. قرعه بحال هكا غادي تقدر دير لكم حتى العام، يعني راه غير شويه منها بلا ما نقول لكم لانه مركز. غادي تهناو من الفيروسات كاملين. غادي تمشي كورونا فيروس، غادي تجي حاجه اخرى الله لا يقدر. غادي نوريكم كيفاش كنعقم لا فيسيل ديالي او لا المواعين ديالي. غادي تشوفوا طريقه سهله. كنشري هذا ديتول من لا فارماسي، كناخذ منه بوشونه وحده او لا كندير زوج الا عندي، حيت هنايا انا ديجا دايراه. غادي نوريكم غير هذه كانت عندي ريزيرف فيها النص. غادي ندير زوج ديال الغلاقات او لا دي بوشون، لان هاد الديتول هذا مركز يعني ما مخلطش بالماء. هذا علاش كندير غير زوج. اما الا القرعه كانت عامره كندير فيها حتى للربعه ماشي مشكل. كنحرك مزيان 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 مزيان. غادي تلاحظوا معايا الا درتوها غادي تلاحظوا بان المسحوق ديالكم ديال غسيل الماعن كيولي ثقيل. كي بحال كيجمد واحد شويه. ما تخافوش لانه غير اون رياكسيون شيميك. كندير تزيدوا فيه غير شويه ديال الماء وصافي. هذا ما كان تفاديا انه كل مره خاصني نغسل المواعين وكلنا عندنا هاد التماره هذه ديال غسيل المواعين. يعني باش ما نبقاش نهني راسي من هذيك هز القرعه حط القرعه وشاك فوا كتهزها بيدك ويدك معمرين بالصابون او لا كتهز كطيح ليك او لا. وكل مره هز خوي هز عمر هذا. الوغ غادي نوريكم واحد لا بتيت استيس كنديرها. هنايا عندي قرعه ديال الصابون اللي كانت عندي كيف كتشوفوا معايا، عندها هذاك الراس ديالها هكاك. الوغ كنشدها وكنخوي فيها صابون ديال الماعين وكنحطها حدا اللافابو ديالي اللي كنغسل بالماعن وكتسهل عليا. كنقدر نخدم غير بيد وحده، يعني كنورك صبعي وها هو الصابون عندي وكنتهنى من هذيك القضيه ديال هز خوي حط. والقرعه حتى هي كتبقى نقيه وداكشي كيبقى منظم. هنا يا حبيباتي هذا هو المسحوق اولا المنتوج اللي كنحماق عليه. كيتباع في اكسيون. كي اش غنقول لكم، هو ديال تنقي به الدار، يعني تنقي به الغاز الكوزينه كغلاج ايتو، يعني شي حويجات بحال هكا متعدد الاستعمالات. يعني غادي تمسحي به الطبلات، تمسحي به الحيوط، تمسحي به ملي غادي ندير به واستيس واحده اخرى. هذا منتوج رائع في الطبايع تاع الكسوه. يعني جربته وجربوه واعر واعر بالضبط. هو اللي كيكون فيه الكريستال سود، يعني بيكربونات الصودا كيكونوا فيه مصنوعين ببيكربونات الصودا. انا كنزيد فيه كما كتشوفوا معايا هنايا 3 ديال لي بوشون ديال هنا كانت عامره بزاف شويه، درت فيها غير 3 ونص ديال ديتول. كان نحركها كندخل فيها لو سبراي ديالها، كنحركها مزيان وكيولي عندي منظف ومعمق معقم للدار كامله. يعني كنمسح به الشارج او البلون طرافاي، كنمسح به الحيوط، البيبان، لي بواني تاع هادو شي حويجات اللي ما كنخموش فيهم بزاف. لي بواني ديال البيبان هذاك اللي كنشعلوا منه ونطفيو منه الضوء. كنمسح منه لي البريز ديال الضوء. يعني هادو شي حويجات اللي كنقيسوهم كل نهار. هنايا غادي نقول لكم علاش ما كيرش، نسيت ما دورتش ما دورتش هذيك باش يولي محلول، خليته مسدود. يعني هذا باقي جديد. يعني شي حويجات اللي كنقيسوهم كل نهار وكما كتشوفوا معايا ما كنردوش لهم البال. كيف كتشوفوا هنايا كننظف وكنعقم في نفس الوقت. وراكم عارفين البكتيريا اللي كتكون في البلون طرافاي اولا الشارجه، لاننا كنقيو فيها الخضره اللي كتكون فيها التراب، كنقيو فيها الدجاج، اللحم، بزاف د الحويجات. هنا عندي اللي كنسيق به اكرمكم الله الارضيات ديالي. اي مسحوق اي منتوج عندكم ممكن. هذا كندير منه ديتول فيه كميه كبيره.
لانكم عارفين الصبابط تاع برا كندخلوا بهم، يعني كندخلوا بهم للدار، يعني كاع الميكروبات والوسخ ديال برا وداكشي كندخلوه. هاد الكميه هذه اللي درت غتبان لكم كبيره ولا صغيره، ولكن راه لانه عندي النص ديال القرعه ماشي كامله. هذا علاش راكم عارفين الوسخ ديال برا، الاوساخ الصبابط كيكونوا فيهم اتربه، هذا يعني كيولي منظف ومعطر ومعقم في نفس الوقت. هادشي كامل كنديرو في نفس الوقت. يعني غادي تجيكم شويه غاليه، ممكن انه هاد الديتول غيجيكم غالي تشري من الفارماسيان اولا، ولكن ثقي بيا راه غادي تهني من الميكروبات لواحد الدرجه نهائيه. يعني غتهني وغترتاحي نفسيا وكل شيء. هنايا غادي نوريكم كيفاش غادي تعقمي الحمامات اكرمكم الله. الحمامات لي دوش لي سال دو بان، هنا كنجيب غير عندك قرعه فيها لو سبراي خاويه، غادي تعمريها فقط بالماء، ما كاين لا الكول لا والو. كنعمرها فقط بالماء، وكتشوفوا معايا هنايا كندير فيها الكميه اللي انا محتاجه ليها. ديتول الحاجه اللي فيه انه ملي كيدخل اون كونتاكت او لا كيقيس الماء كيولي بيض بحال الحليب. يعني كنحطها، كنعمر القرعه. عندكم جوج حمامات اولا جوج سال دو بان، غادي ديروا جوج قراعي باش هكا تهناو. كنحركها هكا وكنحطها في الحمام، كتولي عندي باش كنعقم بها اللافابو اللي كيغسلوا فيه الولاد يديهم. الحمامات اكرمكم الله من غير كورونا فيروس او لا، راكم عارفين لي تواليت اكرمكم الله، سمحوا لي على هذه الكلمه هذه، ولكن راكم عارفين راه مركز وديال الميكروبات. غير يسيفي يعني فقط يكفي ان واحد من ولادكم كيطيح مريض، يعني البكتيريا والميكروب والاوبئه الله ينجيكم كاملين وينجي وليداتكم. هذاك الشيء كينتشر بواحد السرعه هائله ومهوله. هنا عندي الصابون اللي كيغسلوا به الولاد يديهم، عادي اللي كيكون في اللافابو او لا كيغسلوا بيديهم. الوغ كندير فيها الصابون ليكيد وكنزيد عليها واحد الغلاقه ديال ديتول. دابا غادي راكم عارفين كاملين انه الصابون المعقم اولا اللي كيكون فيه مواد معقمه شحال كيسوى، كيكون غالي بالنسبه لاي صابون عادي. الوغ كنجيب انا الصابون السائل ديالي وكندير فيه ديتول، وها انا عندي صابون معقم لليدين وبارخص الاثمان. ومعقم كنديرو الا جيت نشري غير كل منتوج بوحدو يكون كيطهر وكينقي وكيعقم، غادي تطلع لي القضيه في اثمنه خياليه. يعني دابا في منتوج واحد درت منه كيف كتشوفوا باش نعقم ونقي الارضيه، باش نعقم لافيسيل ديالي الدار ديالي، باش نعقم البيبان والبلون طرافاي اولا الشريج، باش نعقم الحيوط وكل شيء، وصابون معقم لليدين. وهذا بقي يلاه ما هذا الشيء كامل كيف كتشوفوا معايا، خمسه المنتوجات بانغريديون واحد اللي هو. وحاجه اخرى قبل ما ننساها، حاجه اللي كتجيب لنا الميكروب بزاف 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 وحنا كنكونوا بزاف غافلين عليها، هي هذه اللي كنغسلوا بها اللواني اولا المواعين. كاين اللي غادي تقول لي كنبدلها مره في السيمانه، وها هذه كتبدلها مره في السيمانه. هذا اقل تقدير اللي كتقول لك ملي كنتفكر اولا كنبدلها. راه هذه راها ماشي غير النيه ميكروب، راها مصيبه، لانه كيتغسلوا بها المواعن وشي مرات كيتمسحوا بها الطبالي وكتبقى هكذاك. على الاقل على الاقل اقل تقدير انا كنبدلها جوج مرات في الاسبوع، لانها كنغسلوا بها المواعين. الميكروب هذا هو النصيحه ديالي. كنتمنى الفكره تكون عجباتكم وتبارطاجيوها باش تعم المنفعه، وشكرا لكم.